اللهم ارجع نفسها إليك راضية مرضية، وادخلها في جنتك مع عبادك الصالحين. اللهم ارجع نفسها إليك راضية مرضية، وادخلها في جنتك مع عبادك الصالحين. اللهم وارزقها لذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك. اللهم إنها تحتاج إلى رحمتك، وأنت غني عن عذابها، فارحمها يا كريم. اللهم إنها في ذمتك وحبل جوارك، فقها من فتنة القبر وعذاب النار، وأنت أهل الوفاء والحق، فاغفر لها وارحمها، إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم اطعمها من الجنة، واسقها من الجنة، وأرها مكانها من الجنة، وقل لها ادخلي من أي باب تشائين. اللهم انقلها من ضيق اللحود ومن مراتع الدود إلى جناتك، جنات الخلود. لا إله إلا الله، أنت يا حنان يا منان، يا بديع السماوات والأرض، تغمدها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا رحمن الدنيا والآخرة، اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا، كبيرنا وصغيرنا. اللهم من أحييته منا فاحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفاه على الإيمان. اللهم ارحم أمي رحمة واسعة، وتغمدها برحمتك الواسعة. اللهم ارحمها فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك. اللهم انزل نورا من نورك عليها. اللهم نور لها قبرها ووسع مدخلها وآنس وحشتها. اللهم ارحم غربتها وارحم شيبتها يا كريم يا قادر. اللهم اجعل قبرها روضة من رياض الجنة، لا حفرة من حفر النار. اللهم اغفر لها وارحمها واعف عنها وأكرم نزلها. اللهم ارحمها برحمتك الواسعة يا واسع يا حكيم. اللهم ابدلها دارا خيرا من دارها، وأهلا خيرا من أهلها، وزوجا خيرا من زوجها، وأدخلها الجنة بغير حساب برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انقلها من ضيق اللحود ومن مراتع الدود إلى جناتك، جنات الخلود يا أرحم الراحمين. اللهم إن كانت من المحسنين فزد في حسناتها، وإن كانت من المسيئين فتجاوز عن سيئاتها. اللهم اجعل ذريتها سترا بينها وبين نار جهنم. اللهم اجعل ذريتها ذرية صالحة تدعو لها بالخير إلى يوم الدين يا قادر يا كريم.